يسحب لكم الا رجعت، انا غير غنرجع غادي نجيب الفلوس ونكبهم عليكم، ما كاين لا فلوس لا سيدي زكري، من دابا كنقولها لكم. انا الا رجعت عاوتاني رئيس حكومه، وانا ما عوال لا نرجع، ما باغي نرجع ما حتى وحده فيهم، الا اذا كان من الضروري ولزمني سيدنا، والله ما لزمني الا رجعت لكم من دابا. ولكن انا ماشي كنحلم باش نقول لكم رئاسة الحكومه، غير كنقول لكم السياسة هي دير الحاجة اللي فيها المصلحة. هادو دابا شنو داروا ملي جاو؟ هما مساكن تيبكيو علينا، بقاوش فيكم. الحكومة الاولى، الحكومتين منيشين علينا، الحكومتين السابقتين، الاولى والثانيه. اسي، وملي الحكومة الاولى هي السبب في هذا الشيء، علاش صوتوا عليها المغاربة؟ وانت السي عزيز فين كنتي في الحكومة الاولى؟ كنتي قدامي مقرد، اللي كنت كنحل لك المشاكل مع سيدنا. انا اللي رغ على تحلية المياه ديال الجنوب ديال في اكادير، انت ما كنتيش قادر باش ترغبوا على داك الشيء.